تمشيو في حتى شي فلوكه، ما تطلعي في حتى شي bateau، ما تعرضي في حتى شي yacht الا ما عندكش النمرة ديال quelqu'un اللي تقدري تعولي عليه، عنده jet ski ولا عنده فلوكه الموتور. راه كيوقعوا كوارث، راه كتقلب الروينه، راه كاين الصداع. تقولي ليها انت شوف، الا وصلت 6 ما جيتش، عافاك صوني عليا. راه كاين اللي كيحيدوا لهم التليفونات ويلوحهم في البحر. بغيتش نخلعكم، ولكن هادشي موجود. بنادم كيكون زوين، كيدخل وسط البحر، ملي كيكونوا les والطاس وداك الشيء، بنادم كيتسيف، يقتل العصا، طحني بزز منك، يدوروك. ما يمكنش تصون وسط البحر. اختي، كاين ال réseau حتى كتقربي لاسبانيا عاد كيمشي لغيرو. كنهضر على الشمال. غير يبدا يبان لك تليفونك مابقاش فيه الشرطات ديال la 5G وبانت لك القضية تخلطات ترونات، عيطي مول ال jet ski يجي يجيبك، وما تقوليش لهم حتى وقف ال jet ski bye bye، حيت الا قلتي لهم les filles انا غادي نمشي، يبقى لك non، غتخسرنا الجلسه، حشومه عليك، mais non، pourquoi tu pars؟ حيت بنادم كيكون طالع في واحد ال niveau اللي انت ما فيهش او ما يعجبكش، يحيدوا لك التليفون، يقلعوا لك وديك البساله، الضحك الباس، يقدروا يلوحوا من فوق البحر. mais arrête، arrête، tu veux nous gâcher l'après-midi، on est en train de passer du bon temps، reste. والله حتى كيلوحوا التليفونات في البحر. داك الباسي فيه الدوسر من ال bateau، وهذاك كيهز التليفون كيقول لك demain je t'achète un autre، كيكون طالع، et demain je t'achète un autre، arrête، c'est bon، c'est bon، c'est bon، tu vas nous gâcher l'après-midi، c'est bon، demain je t'achète l'iPhone 15 Pro Max، allez وصافي دابا هنينا، arrête. الا بقيتي عايشه وليدات كلشي بسلام، هو بحال هكا. والله الا شميتي iPhone 15 Pro Max، يقدر يصيفط لك شي iPhone كان جاه cadeau iPhone X، كيترعدي على تصاورك وعلى ال compte iCloud. quoi، t'as pas iCloud؟ tout le monde a iCloud، non mais arrête، arrête، allez، بيونات شوبا. نجي معاك هاد الخراده كامل، بغيت تقصر قصر في الرمله.